هذا هو الحانوت. قبل لا نبداو الفيديو ما تنساوش ديروا لي like وديروا subscribe وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد. لهنا رانا دخلنا للحانوت. تحس بريحة البلاد، تشوف حوايج يتباعوا عندنا في البلاد، طواجين، الطباسة. تلقى حوايج كيما عندنا في البلاد، يحسوك باللي راك في البلاد. هذا الطاجين المغربي. انا اصلا جينا لهنا على جالة الطون ماراطونه تاع الطماطم. شوفوا هام الطواجين شابين هايلين، هام طباسه. ها هو الطون، ما لقيتش تاع الطماطم، لقيت غير هذا. ما نكذبش عليكم جيت متوحشه السلعة تاعنا تاع الجزائر. هز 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 كلش نهز منه ثلاثة وراجلي يرجع. يقول لي دوقي قبل، اكي بديتي توالفي شوية بالسلعه هنايا وبالك ما تعجبكش. وتاني نحب، ها هي الرشته تاعنا عندنا في الشرق اللي يعرفها، شريتها تاني سخفت عليها ما نكذبش عليكم، شتها عدت نترعد. ملي جينا هنا وحنا متوحشين سلعتنا تاع الجزائر. راكو على بالكم اي مغترب يفرح كي يشوف سلعة بلادو. وهنايا القهوة كانت افضل قهوة عندي في البلاد هي قهوة فاميكو، نموت عليها. لقيت نيزير ميل ان، هاكم تشوفوا فيها. هي فاميكو تاني. انا نهز وراجلي يرجع، هزيت 4 رجع زوج. هاي قهوة بونال. الطعام كسكس عمر بن عمر، كاين المتوسط وكاين الرقيق وكاين الخشين. ها كاين تاني جابوه سيليكتو، حمود، سليم، كامل الكوازيز تاعنا تاع الجزائر اللي نحبوهم. بصح نقول لكم حاجة، والله تعودنا على ال goût تاع الكازوز، خاصة الكازوز هنايا ناقص سكر. كي دقناه بانت لنا كلي فيه السكر بزاف. ها هو سليم، l'essentiel سلعه بلادنا كما يقول لك. ها هو الكسكاس والبرمه تاعو. كاين سلعه، هام les thermos تاع الحليب والقهوة. انا شريت من عنده la cocotte تاعي، قلت لكم راهم les cocottes كاين عنده تاني شابين كيما تاعنا تاع البلاد. شوفوا هذا ب40 دولار. انا ما نكذبش عليكم هذا استغليته بزاف. ها هما السنيوات تاع القهوة تاني، كاين حوايج شابين اللي يحب سلعتنا. كاين يعني vraiment يفكرك هكذا بالبلاد وكيفاش كنا. يا عمري يا عمري. ها هي la cocotte تاني. ان شاء الله يكون عجبكم شوية السلعة اللي فيه. ها هي. زدنا جبنا شاورما على هذا فلافل دريم. انا ما نصبرش، فتحت حمود بوعلام. ما لقيناش عنده الطون تاع الزيت، بصح قال لنا السمانه الجاية ان شاء الله يجيبو. بصح مستحيل نرجعوا ليه puisque بعاد عليه. نستنى راجلي دوق يجيب لنا العشاء ونروحوا. كي نوصلوا للدار نوري لكم واش شريت من منتجات جزائرية من هذا الحانوت. يعني اللي كانوا في الفيديو كامل هزيتهم، ما كانش حاجة ما هزيتهاش. هذه الشاورما اللي شكرونا فيها، دوك ندوقوها ونشوفوا. ها هي الشاورما، بسم الله الرحمن الرحيم، بنينه مليحة. 9 تاع الليل ومازلنا حاصلين في الطريق ال train. هنا كي يفوت يبلوكي كاملة الطريق. 9:15 ومازلنا. شوفوا ال train ساعة هو فايت ويمشي بلا عقل. وإياد وإلياس يقراو غدوة، يعني طولنا الحق. مازلنا نستناو. المهم اذا حصلتو كاش نهار قدام ال train هذا الصبر، ال train تاع البضائع طويل بزاف بزاف بزاف. 100 year. انا عندنا قريب ساعة ساعتين، ها احنا نستناو. 9:30 هذا وين حب خلص ال train. اي اي ما تقوليش حاجة خلاف. Enfin ياي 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 اخيرا ها طلقونا درك هنا الخضر. Oh my God. Bye. كما شفتوا قلتلكم شريت حمود بوعلام، شوفوا بشحال، ب3.99. شريت صابون حجرة ب3. ما باش est-ce que يبان لكم le prix. صابون الحجرة 1.49. هذه ماشي منتجات جزائرية، هذه شراها راجلي نحبها. التريدة ب4.99. شريت زوج محبوباتي فاميكو ب5.99. شريت ثاني زوج. وال thon حنا ما نحبوش اللي بالزيت، نحبو اللي بالطماطم، وما كانش جبت غير وحده. قال لي السمانه الجاية ان شاء الله يجيب تاع الطماطم. وهذا ثاني thon بصح غالي، شوف ب7.99 دولار. وهذا ثاني بالطماطم. شحال سقاملي هذا؟ ما كان زوج قهوة، هادو زوج thon، 4 صابون حجره، سقامولي واحد 57 دولار ولا المهم ساحة 50 دولار مع ال taxe، غالية. المهم ندوق المنتجات تاعنا ماشي خسارة. هذا هو، وصلت معكم نهاية الفيديو. تهلاو في رواحكم، راها 10:10 نروح نرقد. تهلاو في رواحكم، تصبحون على خير، مع السلامة.